السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي عالم الطبخ والجمال. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم بيتزا لذيذه بزاف والعجينه ديالها فحال القطن. نقدروا نقدموهم في العشاء مع الشوربه او الحريره او الا جاو عندنا الضياف. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم. يلا نبداو الوصفه. عندنا 3 ديال الكؤوب ديال الطحين او 3 ديال الكيسان العنبه. نغربلو الطحين باش ما يبقاش الحبيبات ديال الطحين. نضيفو ملعقه ديال الخميره او 7 غرام ديال الخميره وعلبه ديال دانون طبيعي مسوس ما فيهش اي نكهه، فيه 110 غرام. ونضيفو الملحه نخليوهم على جنب. وناخدو كاس ديال الحليب دافي، نديرو ملعقه ديال الخميره ديال الخبز ونضيفو ملعقه ديال السكر، نخلطوهم كاملين نخليوهم حتى يتفاعلوا. عاد نزيدوهم فوق المكونات اللي درناهم قبل. سمحوا لي يا حبوباتي، انا مشى لي واحد المقطع ديال الفيديو فاش تفاعلت لي الخميره او فاش تخمرت لي الخميره زدتها على المكونات وبقيت نعجنهم مزيان. خصنا نعجنوها مزيان هاد العجينه باش تولي لينا فاش ناكلوها نحسو انها خاويه او كي القطن. ونخليوها ترتاح تقريبا ساعه. على ما ترتاح نوجدو المقادير ديال الحشوه. نديرو المقله ونديرو فيها الزيت، قليل من الزيت، ونضيفو فلفله مقطعه صغار، نخليوها شويه تشحر في الزيت. على ما نقطعو البصله، من بعد نضيفو البصله حتى هي مقطعه رقيق. ونضيفو الملحه، قليل من الملحه، ونخليوهم يتشحروا. ودابا نحركوهم شويه ونخليوهم يتشحروا. فاش تشحرت لينا البصله والفلفله نديرو قليل من ابزار وشويه ديال الابزار الابيض، نحركوهم نخليوهم حتى يطيبوا. عاد نطفيو عليهم. ها هي كما كتلاحظوا طابت لينا البصله والفلفله. دابا نطفيو عليهم وندوزو نوجدو الحشوه. نديرو شويه قليل من الزيت ونضيفو عليه كالامار حتى يتشحر لينا مزيان كالامار. ودابا نضيفو قمرون نخليوه يتشحر. ونضيفو له شويه الملحه. ومن بعد ما تشحر لينا ندوزو المقادير ديال الصلصه. عندنا طوماط او صلصه الطماطم، ونضيفو لهم ملعقه ديال مطيشه صلصه وشويه ديال الثومه كما كتلاحظوا، شويه ديال الثومه
والزعتر. نخلطو المكونات، نخلطو مزيان. وهاد الصلصه كتجي زوينه بزاف في البيتزا، جربوها. ودابا فاش تخمرات لينا العجينه، نوجدو الصينيه ديال الفران قدامنا. انا درت فيها الكاغيت. ودابا نديرو كويرات، نقسموهم كويرات صغار كما كتلاحظوا. نديروهم كويرات. تنسانيو العجين ديالنا كامل. سحريه، واخا نخليوها في الثلاجه سيمانه او اكثر، فاش كنخرجوها كنسخنوهم كتبقى رطبه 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 بزاف، وهما دايرين في الداخل فحال القطن. نكملوا على كويرات ديالنا كاملين ونخليوها ترتاح واحد 5 دقائق ونرجعوا ليهم. 5 دقائق. غادي ناخدو واحد الكاس او اي حاجه باش نطبعوه فيهم في الوسط كما كتلاحظوا، كياخدوا هذا الشكل. طبعناهم كاملين ودابا نتقبوهم فرشات، نتقبوهم مزيان ونضيفوا من فوق الصلصه اللي درناها من قبل، شويه الصلصه على كاع البيتزات ديالنا. ونضيفوا الجبن او فرماج المحكوك، ونضيفوا من فوقهم شويه البصله والفلفله، ونضيفوا الثوم على كاع البيتزات ديالنا، ونضيفوا شويه كالامار او قمرون، ونضيفوا من فوقهم سلومي. ودابا نزيدو الزيتون الخضر مقطع، وفي الوسط نديرو زيتونه، ومن فوقهم نديرو شويه ديال الزعتر، ونديرو جبن محكوك من فوق. من بعد ناخدو بيضه ونديرو فيها شويه الخل وشويه الحليب ونديروهم على الاطراف كاملين باش يتحمروا لينا. دابا وصلنا للطياب ديالهم. نسخنوا الفران على درجه الحراره 180 حتى يسخن، عاد ندخلوهم نخليهم طيبوا من تحت، عاد نحمرهم شويه من فوق. كما كتلاحظوا هذا هو الشكل النهائي ديال البيتزا ديالنا. كنتمنى تجربوها وبالصحه والراحه. شكرا على المشاهده والمتابعه. ما تنساوش الاشتراك وتضغطوا على الجرس باش يوصل لكم كل جديد من وصفاتي.